صباحكم مبروك الخوت، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم مع فيديو جديد ونهار جديد، بديت معكم الفيديو من المقيلات البيض. المهم يلا فقت ودرت البيضات تقلاو باش نفطر، وغنبدا معكم ان شاء الله يا ربي النهار ديالي من الصباح. غادي نطلع للسوق ونوريكم الاجواء ونوريكم كل شيء ان شاء الله بحول الله. خليوني حيت كنصور بيد وغادي زعما كنطيب بيد وكنصور بيد. المهم على ما نطيب هاد البيضات ونرجع معكم ونقول لكم ال activité اللي عندي هاد النهار ان شاء الله يا ربي. خليكم معايا. انا رجعت لكم الخوت، انا رجعت دابا. المهم قبل ما تكملوا الفيديو خليو لي like للفيديو وبارطاجيو الفيديو او القناه، بارطاجيوها مع صحابكم وصحابكم كاع الناس اللي كتعرفوا. خليو لي like ديالكم وكومونتيرات عافاكم فضلا وليس امرا. المهم خرجت قبيلة فطرت. المهم ساليت الفطور ديالي، رصيت بنتي باش قلت ربما نقدر نتعطل وتمشي هي المدرسة داخله في 3، وانا خرجت من الدار حتى وقيله 12:30 عاد خرجت من الدار. فطرتهم. المهم قديت المسائل، فطرت انا وخرجت بالزربه. كنت نصور لكم في الطريق، بالحق التليفون ما رديتلوش البال وديشارجا ليا في الطريق. واصلا الصراحة ما كاين ما نصور في السوق غير الزحام والناس، وحشومه نصور هكا الناس والغبره وواحد الروينه ما نقولكمش. والله الا جيت دوشت عاد قلت نشارك معكم الفيديو. المهم اول حاجة الخوت نشارك معكم السخره اللي تقدينا البارح ديال الهري، السخره ديال المكونات الغذائية. المهم اول حاجة نبدا لكم ب les pâtes. هانتوما شرينا. المهم نتوما قولوا لي الا كان ناقصه شي حاجة ولا زايدة شي حاجة ولا شي حاجة ما كايناش علاش نشريها. المهم بلا ما نشريها قولوها لي مرة اخرى. المهم شريت باكية من هادو، تقريبا تكون فيهم تقريبا خلينا 500 غرام، 500 غرام الواحد. ثاني حاجة شريت هادو. المهم les pâtes بصفة عامة، هاد الفيس شرينا دابا اللي صورتو نحطو لكم في الاخر. ها نتوما شريت عاوتاني هاد النوع هذا، هذا طويلة، هادو اللي دائما مولفه كنشريهم. بالنسبة لهاد اندومي هي المساند الرسمي. شنو اخر؟ الروز، شريت الروز هذا. دابا هادشي هذا راجلي كيموت على هاد التخربيق ديال سباكيتي مقارونيه روز، هادشي هذا كياكلو بالليل. دابا ندوزو للقطاني. شريت المهم هادشي اللي وريتكم هو هذا. ندوزو للقطاني. شريت هنايا 3 ديال 4 العدس، 3. شريت هنايا عين نزيد حيت راه عندي الكارطون هنا، ها هو الصوت ملي كنتسخرو كيدير لنا في الكراطن. المهم غادي تخربق لكم هادشي ما نكملكمش القطاني صباح. شريت كاخ عادي ديال هاد لاباش كيري، موالفه كندي قلب حليب. لقيت هاد كريمي وقال لي دي راه زوين على حسابي ديتو. شريت هادي الانصاف، انا ما كيعجبنيش هاد الشكلاط هذا. شريت هادي على حساب كنديرها في الحرشه، كنديرها بزاف د الحاجات كتحتاج. شريت باكية ديال الخمارات كنحتاجهم. المهم كيكة كل واحد كيف كيديرها. انا وصلت للقطاني هادو. شريت 4 بصاره مخلطه، فيها اللوبيا، فيها الجلبانه وفول. انا شريت جوج 4. اودي اللوبيا كتعجبني واخا ديالك انا نعطيك ديالك. شريت اللوبيا، شريت 4 ديال 4 4 كيلو، هذا كيلو كيلو كيلو. شريت هنايا هادو ديال الفاني، شريت غير 4. واخ ما تتكناعس عاد ما شريت السميده، وقيلا هنا بقى غير السميده. شريت هنا السميده 2.5، كل نص كيلو بوحدو، حيت انا المقله كتهز ليا نص كيلو. شريت نص كيلو نص كيلو نص كيلو. المهم شريت 5 ديال نص كيلو، وهذاك نص كيلو الواحد اللي بقى بوحدو كنقرص به، وكل نص كيلو كنطيب به. واخا كدي ولدي هذا لهي دي لي ولدي ليه كناعس نض مقصر. لا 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 هذا ثقيل. ايوا. المهم. المهم هنايا كندير هاد اتاي هذا، ديت ثلاثة كيكملوا لي الخوت الشهر. ها واه ثلاثة ها هما. ديت هادي ديليسيا. المهم هادشي ديال الفطور، هذا والشكلاط. الزبدة ما كياكلوهاش ولادي، ما كناكلها لا انا لا اسماء، كناكلوش الزبدة هذه الاخرى، هذيك اللي ديال العبار البلدية هي اللي كتعجبني، لا انا ولا اسماء. ديت الخوت 5 يطرو، 2 يطرو. عندي 5 يطرو، ها هي بلاتي انا نحبس الفيديو نوريها لكم. عندي 5 يطرو déjà كنت ديتها الشهر اللي فات، بالحق ما طيبتش منها بزاف، je pense encore خديت منها 2 يطرو، خديت زعما باش نعوض ال manque اللي كاين في ديك البيدوزه، لان ما طيبتش منها، ما كنتش سير سير واه حيد هادي، ما كنتش كنت في طنجه وما طيبتش بزاف بها، تقريبا بقى فيها غير هذا. عاود سمحوا لي واحد الدقيقه، انا رجعت لكم الخوت، بدلت العكس ما تزناد ناض خصو يمشي للطواليت. ايوا بديتو للطواليت وعاد كملت معكم، اعزكم الله. المهم بقينا في الزيت، قلت لكم déjà انا دايه 5 يطرو ما مستعملاهاش بزاف، او خديت هاد 2 يطرو، ها هي 5 يطرو مازال عندي. هانتوما الخوت خديت 2 يطرو باش ما نبقاش en panne، حيت الخوت الفلوس كتسالى، الانسان كيبقى en panne في هاد الشهر. فتح ديت كار، ديت ثلاثة، ديت ثلاثة، واحد، ها أوه شتي عطاهم لي ثلاثة مارسي. ها هو الثاني وها هو الثالث. دابا خوت مواد التنظيف، خليها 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 معتز. كنشري هادي ومن مور زعما ملي كندخلو في الشهر وهذا كنولي نزيد نشري. المهم كناخذ هادي كنخليها في الدار. خي خاودي خديت هادي وبقينا فيها نص كيلو 900 غرام. خديت هادي ديال سانيكروا كندي ديال الشركة. راني ولدي هذاك راه هو راني هادي. حبيبه حبيبه زيد زيد زيد، اوه برافو، زرع زرع. المهم خديت هادو ديال بانتي، هادي ديال الحريره، هادي ديال البقر، وانا عارفه ماشي صحيين. المهم ولفنا صيفطها لي لهنايا. هنايا خديت نتمنى هاد الظلام، الكاميرا كتجيني بحال اللي جا فيها الظلام ما عرفت. المهم خديت هادو، كناخد انا الكبيرة، شكرا للحبيب، كناخد الكبيرة بالحق ما لقيتهاش عنده. المهم خديت هادو، خديت اربعة، خديت هاد بزاف ما تخرج. خديت الخوت باش الخميره انا نحيدها صافي. وخديت هادي ديال جافيل، خديت هادي ديال جافيل عاوتاني كناخد هادي ديال السياق راكم عارفين. والطحين الخوت خديت جوج خنشات ديال الطحين. عين ولدي عين عين هادي، خديت جوج خنشات ديال الطحين من هادوك ديال الصغارين. انا نجرها لكم هما كيجيوني ثقيلة، كيجيوني مع الشهر. خديت هادو جوج، وحده حرشه وحده من طحين حرش وحده من الرطب. هادشي اللي كاين. هادي السخيره ديال الشهر ديالي، وانا نشارك معكم السخيره عاوتاني. شنو هادي؟ حرشه. قلت لكم ولدي هادي راه الحرشه، وهادي شنو هادي؟ هم حيت هو كيموت غير على الحرشه، من العشية للعشيه خصو الحرشه. ها ولح لي بحال الحرشه. المهم الخوت هذه هي السخيره ديالي ديال الشهر. مازال ما خديتش العطريه. العطريه هي كل واحد كيفاش كيقول لها، كاين اللي كيقول لها عطريه، كاين اللي كيقول لها لقامه. مازال ما خديتهاش، عاد غادي ناخذها. اسكت باش ندير لك الحرشه. يلا ديرها لي في الكارطون. تما بابو. ومازال ما خديتش اللقامه، عاد خصني ناخذها. خصني غير الكمون والبزار، عندي سكينجبير، عندي فلفله حمراء. وعندي الخرقوم، خصني الكمون والبزار باقي ما خديتهمش، هما اللي خاصني ناخذهم. وهادشي اللي كاين الخوت، وخليكم معايا نوريكم الصخيره الاخرى ديال السوق. انا الخوت رجعت عاوتاني معاكم. المهم شريت من السوق هذا، خديت بلاطو ديال البيض، ها هو دي مهرسه. لا، المهم خديت بلاطو ديال البيض، بعد شوية التليفون. خديت بلاطو ديال البيض و المهم كيدوز لي، ماشي ما كيدوزليش بزاف، ما كيدوزليش الشهر. ويلي كنطيبو بيضة في النهار، ملي كنطيب راه كنطيب خمسة، وبعدا بالفطور، في الفطور كنطيب ثلاثة جوج. صافي كيبقاو يضحكوا عليا، كيقولوا لي هادشي كامل البيض بحال اللي حنش. المهم دابا ندوزو للتقضيه. ها هي التقضيه، نبدا لكم بالفروته، هي اللي جات قدامي ديالي. اول حاجة انا خديت شوية ديال l'avocat، خديت تطحن، لا تطحن دابا ولا تطحن من بعد. واخا يلا دير الكوزينة هادي. شفت انا عندي واحد الراجل كيبقى يتسخر معايا في الدار. خديت 3 كيلو يمكن. خديت هنا العنب. انا الصراحة ماشي من عشاق ال dessert، نكذب عليكم ما كيعجبنيش. انا من عشاق الحلويات، ال dessert بزاف ما كيعجبنيش. يلاه دير الكوزينة نجي نغسلولك، نغسل ونعطي لولدي حبه. خديت العنب تما 2 كيلو. صراحة الاثمنه شوية الحمد لله، واخا هضرت مع الوالدة قالت لي دابا خلعك السوق راه الغلا، ولوستي البارح تسخرت من ال marché قالت لي راه الغلا، والحمد لله انا مشيت ما لقيتش الغلا بزاف. ماشي ما لقيتش الغلا، هو راه كلشي غالي بالحق. فرق يعني كاين الفرق ما بين داك السوق وهاد السوق. شريت خوت البنان، ها هو شريت انا 2 كيلو. هنا عندي l'avocat كانت تقوات لي من الميكا درتها هنايا هكا حبه حبه حبه، هو كلشي يقول له حبه. غادي الكوزينة باش نوضو نسخو في الثلاجة ونغسلوهم، نغسلو الثلاجة. هاك دير الكوزينة. هنايا عندي الخوت الخوخ. هادشي هذا انا كما قلت لكم انا ماشي من عشاق ال dessert، وما كيعجبنيش زعما مثلا ندخل واحد، مثلا دخلت البنان ما ندخلش العنب، دخلت العنب ما ندخلش سميتو. جلس جلس انا حيد هذيك حيد، برافو. المهم الخوت قلت لكم الا دخلت حاجة ما كندخلش جوج ولا ثلاثة الحاجات. دابا علاش دخلت هادشي هذا؟ على حساب الانصاف المدرسة كتكون غادية كاستاذه قالت لهم ممنوع الحلوى والشكلاط والبيمويات وداكشي، كندير لها هذا. الخوت خديتو شوية طايب، انا كيعجبني الخوخ عصير، كنموت على العصير الخوخ. خديت هذا شوية طايب ها هو، وخديت هذا صحيح ها هو. صافي حنا سالينا دابا ال dessert. المهم انا شريت الفلفله، الفلفله شريت انا بقى 2 كيلو، ما بقيتش عاقلة الخوت والله ما بقيت عاقلة. هادي مطيشه خديت هادي، لقيتها واعرة عجباتني، ما طايبه ما والو، غير كيتبان لكم هكا علقانه. خديت هاد المطيشه واعرة، هادي الشلاضه عجباتني بزاف. وهادي خديت مطيشه للطياب ها هي. شنو اخر خديت؟ تفرجل السفرجل ها هو، خديت انا غير كيلو، انا ما كيعجبنيش بزاف الصراحة وتشهيت السنة. شنو عندي هنا؟ خديت هنا نص كيلو ديال القريعه ها هي. خديت هنا الربيع، صبر، معدنوس، كرافس. شنو اخر هنايا؟ هنا خديت البصله، خديت هنا بقينا غير كيلو، لا كيلو ونص. خديت هنا كيلو ونص حيت باقي عندي البصله في الشبكة. وهنايا دار لي معاها خيزو نتمنى دار لي هنا خيزو ها هو. هنايا خديت بقينا كيلو خيزو هنايا مع البصله. وهنا الخوت الباذنجان ها هو الباذنجان خديت هنا بقينا 2 كيلو، لا ماشي الحار ها هو الحار، كنهضر على فلفله كتعجبو فلفله هو الحار. طيبة لك واه. هنا الباذنجان خديت هاد الحارة هادي نجربوها حارة. هنا زدت جبت لي هاد القزبور هذا، زدت خديت ربيطه واخا خديت، ولكن حيت دابا عندي les pâtes وهذا ضروري كناخذ القزبور زايد. شنو هنايا؟ خديت واحد الحاجة اللي كنموت عليها، كنحماق عليها، وراجلي ما كانش كتعجبو، ولات كتعجبو حيت كنطيبها انا، واعره. ها هي الملوخيه. بزاف الناس ما تعجبهمش وما كتعجبهمش، خوتي ما كتعجبهمش وانا كنموت عليها. ها هي الملوخيه، خديتها هنايا. المهم عبرت، قلت له وزن لي شحال هنايا، جاتني 150، 150 ريال. وهنا الخوت البطاطس هنايا في التالي ديال ال sac، البطاطس. هذا هو اللي مخلانيش نصور معكم، الزحام ويدي بوحدي وكروسه تهرسات لي. كنتسخر غير بال sac، كنخلي ال sac عند الخضار وكنبقى ندور ونولي نجمعها ونحطها عنده، ندور نجمعها نحطها عنده. هادشي اللي كاين الخوت. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وخليو لي كومونتيرات وخليو لي like ديالكم. ولاول مرة كنشوف القناة كنقول لكم ما تنساوش دير اشتراك في القناة وتضغط على زر الجرس باش هكا يوصلك اي فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. تهلاو لي فراسكم ونوض نجمع هاد الروينه. شوف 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 الدنيا هنا كلشي مرون. نوض نجمع الدنيا وخليكم معايا، كنبغيكم كاملين.